على حسب السمية اللي كان عطاني. وفعلا انا كناكد لك ان علي المرابط مع الحق، لان حتى انا دريس البصري قال لي بان سميته الحقيقي ماشي عالي الهمه وزادوا له فؤاد، لا، سميتو علي الحمى. هذه باش نتفاهموا. النظام اللي كيسيروا هاد علي الحمى ولا عالي الهمه، اللي بغى يسمي راسو، ها اذا بغى يسمي راسو فؤاد وعلي يرد عالي والحمى يرد الهمه، شغلو هذاك. لكن هذا النوع ديال الشخص وهذا النظام وهذا القرار ديالو انا ما متفقش معاه. واذا كان الملك مسند على الناس بحال هاد السيد هذا، ما كنظنش بان غادي يمشي بعيد فيما يخص بناء الدولة ديال الخير، بناء دولة يكون عندها مستقبل، بناء دولة فيها واحد الشبر ديال الحقوق على الاقل. اما صعيب نقولوا دولة ديمقراطية.